اهم شيء تصافينا يا معود. الحمد لله والشكر. اذا خسرت ريال اقوم ابوسك، واذا خسرت برشلونة تقوم تبوسني. اقول لك انت جاي تشوف الكلاسيكو لو ببالك غير شيء؟ شنو الموضوع؟ ها، عوف البوس، نتحاضن. نتحاضن؟ جاي من الاسر انت حضنك. باوع اللعبة واسكت. شقد حلوة متصافين برشا ويا مدريد. تعرف نبيل شعيل قندرته بيضة؟ تعال تعال، اقعد اقعد. يا نبيل شعيل قندرته بيضة. شوف شوف شوف، هذا من الزعطوط اللي يركض في الملعب. لك بابا يا زعطوط، هذا ميسي ميسي، بس هو من يركض يفرش. عم مقابل هو ميسي لو حذاء tubeless يفرش. اسكت ليك تخلد على ميسي احسن منه انت. بابا اسكت. معه شكل ضجت، هو جهال بيناتهم. لا عبد الله، يعني قصدك ميسي زعطوط؟ عمو شلون تقبل؟ عبد الله رجال لا تقول جاي، شنو جايبك يمي ومحترم مكاني. باوع اللعبة واسكت. عمو هو اظن جاي يمك يريد يقنعك تصير ريالي. شنو انا مخبل اصير مدريدي؟ لا عمو، تقصد عبد الله مخبل؟ عيب، الولد جاي خطار يمك. واذا خطاري طب مرض. امير جاي تتجاوز، الزم حدوده. دير بالك، ترى عبد الله من يرجعك تلاقي يفتك بنطرونك، هو مثل كريستيانو. واذا مثل كريستيانو، والله العظيم انا مثل ميسي، الزمه سحله سحله فشله قدام العالم واذبه out. امير لا تتجاوز. والله بعد الليل جاي تشتغل بالبلدية ولا. كم؟ ذول شبيهم تعاركوا؟ اظن طب شيطان بجد بنصهم. دخل اروح اشوف هاي غير اثنين.